السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن أصحاب الجنة هم وتلك
هو الرحمن الرحيم والله الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر تكبير عصمت قرآن عصمت قرآن شان قرآن نعرہ تکبیر ماشاءاللہ سبحان الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز هو You
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لن يره لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما فك رقبة أو إطعام يوم ذي مسغبة يتيما
صدق الله